الواقعة ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رابعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسما كذبا، أنبت الوقت أصوات ثلاثة أصحاب المنة ما أصحاب المنة وأصحاب المجتمع ما أصحاب المجتمع السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم المكذبين الضالين
أصلي المشاعين إن هذا لهو حق اليقين فاسبح لربك العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقد الصلاة على النبي من قربى أقرب إليك بكل صلاة صليت عليه من أول الشهد إلى ما لا نهاية ولا الله الصلاة على النبي من قربى أقرب إليك بكل صلاة صليت عليه من أول الشهد إلى ما لا نهاية ولا الله الصلاة على النبي من قربى أتقرب إليك بكل صلاة صليت علينا ونشأتي لا مال نهاية الكمالات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وفلقة الأنوار وفي ثقة الحقائق وتنزل علوم آدم فأجاز الخلائق وله تضاءل زلوم فلم يدرك منا سابق ولا لائق أرياض الملكوت بزهر جماله مولقا وحياض الجبروت بفيض أنواره متدفقا ولا شيء إلا وهو به ممر إذ الواسطة لذهب كباقي المصور صلاة تليق بك منك إليه كما هو أهله اللهم إنه سرك الجامع الدال عليك وحجابك الأعظم قال بين يديك اللهم ألحقني بنسبه وعرفني بحسبه وعرفني إياه معرفة أسلم بها من موارد الجنة وأكرع بها من موارد الفضل وحملني على سبيله إلى حضرتي حملا محفوظا بنصرتي واضغ بي على الباطل فأدمغه وزج بي في بحار أحدية وانشرني من رحال التوحيد وأغني في عين بحر الوحدة حتى لا أرى ولا أسمع ولا أجدها ولا أحس إلا بها واجعل الحجاب الأعظم حياة روحي وروحه سر حقيقتي وحقيقته جامع عوالمي لتحقيق حق الأول يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن اسمع ندائي بما سمعت به نداء عبدك زكريا عليه السلام وصفني بكلام وأيدني بكلام بيني وبينك وحل بيني وبين غيرك سلامه وتحياته ورحمته وبركاته على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه عدد
الشفع والوتر وعدد كلمات ربي التامات المباركة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة تعالى على المدينة.
بالقادم مالا كقادم
تشرف بك أسينا. Allah.
الله أقرب سني من يا
كتبت لكم نفسي وما ملكت يدي وإن قلت الأموال وإن قلت الأموال روحي فداكم لسني بمجدكم وقلبي يحبكم لسني بمجدكم وقلبي يحبكم وما نظرت عيني مانيحا سواكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله يا
Allah, Allah, Allah.
يا الله الله الله
الخليفة وجبة القرب قدر جاه محمد وأناله فضلا عليه عظيما. وفي محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. الله عظم قدر جاه محمد وأنا له الله عظم قدر جاه محمد وأنا له فضلا عليه عظيما. وفي محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. في ظلمات الأرحام صورني من نطفام وبدالي بل أنعام نعم منك نصيفام. وخلقني ماء وطعام ونعايم مختلفام. وزدت بغير قماش غطاني واسترني. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. ألف سبحان من عمنا فضله علينا له الحمد.